السلام عليكم. معكم يوسف عدناني من مكتب دراسات بروكسيميتي مانجمنت. نتكلم معكم اليوم ان شاء الله على منصة الجديدة وعلى الدور اللي كتقوم به ان شاء الله في لا بروفانس ديال الجديدة ونتكلموا ان شاء الله على لا فوكاسيون ديال لو تيريتوار او نيفو ديال لا بروفانس ديال الجديدة. مكتب دراسات بروكسيميتي مانجمنت بشراكه مع جميع الفعاليات ديال هذه المنصه. هذه منصه الجديده هي منصه ديال l'entrepreneuriat et de l'employabilité, de l'innovation في l'entrepreneuriat et l'employabilité, qui est le résultat d'abord d'une volonté royale au niveau de tout le royaume, et aussi c'est l'initiative ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي عقدت واحد لا كونفونسيون مع واحد المجموعة من الشركاء من بينهم l'association entre elles, la commune الجديدة et Act for Community de جرف الصفر. ان شاء الله هاد لا فيديو هادي غادي نتكلموا على شنو هي لا فوكاسيون ديال هاد لو تيريتوار، شنو هما المجالات اللي يمكن المستثمر يستثمر فيهم، اللي يمكن الشاب او الشابه ديال لا ريجيون ديال لا بروفانس ديال الجديده تقدر تفكر فيه باش تمشي تانفيستي فيه ولا تفعل فيه واحد المشروع، وكيفاش نقنوا الافكار ديالنا بالموازاة مع هاد لا فوكاسيون ديال لو تيريتوار ديال الجديده. وفي نفس الوقت بالنسبه للناس اللي كيبحثوا عن فرص الشغل، الناس اللي كيبحثوا عن الاعمال، الناس اللي الشباب اللي باقي في المدرسه دابا وبغى يدير لورينتاسيون ديالو وباغي يخدم ان شاء الله في هاد لا بروفانس، شنو هما فرص الشغل اللي يقدروا يكونوا من بعد هاد الدراسه اللي دارت في هاد الميدان، في هذا المجال. وغتكون ان شاء الله في هذا لا فيديو هذه ديال منصه الجديده، في هذا لا بلاتفورم هذه غادي يكون ان شاء الله مجموعه ديال فيديوهات اخرين ان شاء الله اللي غنتكلموا فيهم على هاد المشاريع هادو اللي نقدروا نقوموا بهم، وشنا هما الحوايج اللي نقدروا نمشيو فيهم بالنسبه لهاد لا بلاتفورم ان شاء الله. اذا كيف ما كتعرفوا كاملين هو لا بروفانس ديال الجديده هي واحد البول اللي كاين في وسط من لا ريجيون ديال كازابلانكا ستات، دار البيضاء ستات، اللي فيه الوجهه ديالو في وسط من الجهه كامله هو وجهه اندستريال، وجهه صناعيه، وبالنسبه للصناعه الثقيله والصناعه من اجل التصدير بحكم التواجد ديال الصناعات الثقيله في لا ريجيون نوطامون او نيفو ديال الجرف الاصفر، ومع لو بور ديال الجرف، وتا التاريخ ديال تطوير الصناعات والتاريخ ديال ليكونومي ديال لا بروفانس. il a été toujours basé sur l'histoire ديال لو بور. دونك اللي هو كان واحد لو بور اللي هو المدخل ديال بزاف ديال المنتوجات المستورده، وكان المخرج ديال بزاف ديال المنتوجات ديال التصدير. اذا بالنسبه للشاب والشابه الحامل المشروع، مزيان الفكره ديال هذا الفيديو هذه هي مزيان الانسان يكون عنده واحد درايه بشنو كاين او نيفو ديال لا بروفانس، حيت الانسان اللي غادي يبغي يخدم على واحد المشروع غيخصو يلقى الكليان ديالو، غيخصو يلقى الشركاء ولا سكون ابل لي بارتي برونونت اللي يقدر يخدم معاهم، ويكون كيتلائم مع لو تيريتوار اللي هو فيه. اذا لا فوكاسيون ديال التيريتوار من بعد الدراسات اللي داروا، من بعد البحوثات اللي داروا مع جميع الفعاليين ديال الفعاليات ديال المشروع، هو كاين دي فوكاسيون اغريكولتور، كاين لا فوكاسيون في السياحه، كاين لا فوكاسيون في الاندستري، كاين لا فوكاسيون في الارتيزانا، وكاين بليزيور سوجي اللي يقدروا يديفلوباو فيهم بزاف ديال المشاريع. اذا بالنسبه للفلاحه كيف ما كنعرفوا لا بروفانس ديال الجديده معروفه
لا ريجيون كامل في النيفو ديال ناسيونال، الا راه كاين واحد الانتاج ديال الحبوب، انتاج ديال المواد الفلاحيه كثيره بالنسبه للخضروات، بالنسبه للفواكه، بالنسبه ميم انتاج ديال اللحوم، كاين لي كوفوار اوسي، اي ça représente un pourcentage assez conséquent بالنسبه لو رويوم بصفه عامه. Le dernier projet qui a été présenté à Sa Majesté, اللي هو la génération en fait green 2020-2030, qui a été présenté par le ministre de l'agriculture, c'est Akhnouch, et dans lequel كانوا واحد آفاق وكان واحد الأهداف اللي تحطوا واللي يقدروا يكون واحد المحفز لحاملي المشاريع اللي عندهم واحد المحبه لهاد المشاريع ديال الفلاحه، والمحبه ديال واحد المشاريع. علاش كنقول المحبه؟ حيت ما يمكنش تمشي دير مشروع في شي حاجه، تكون حامل مشروع ديال شي حاجه وما عندهاش فيها واحد القلب اللي غيخليك تخدم فيه بزاف، واللي يخليك تعطي فيه بزاف. حيت الا ما كانش واحد المحبه لهذاك المشروع، الضغط الاول، الضغط الثاني، الوسطاك الاول، الوسطاك الثاني، غتقدر تابوندوني، تقدر ما تكملش، تقدر ما تزيدش فيه بزاف. وداكشي علاش كنقول نركزوا بزاف حنايا كمكتب دراسه ولا كخبراء في لونتربرونيا، الناس اللي معنا كيركزوا على هذه القضيه هذه بزاف، في لي فورماسيون، في لي سونسيبيليزاسيون. Et vous avez vu un certain nombre de vidéos, de témoignages de هاد لي فورماسيون هادو. سي كو الا ما كانش واحد الايمان بالمشروع، ولا ما كانش المشروع زعما راسخ في القلب، راه ما غاديش يقدر يكون فيه واحد، ما يقدرش يكون فيه واحد المردوديه كثيره، وما يقدرش يكون فيه واحد المثابره لاجل الوصول الى الاهداف. هذا الاطار الاول ديال لاغريكولتور. الاطار الثاني اللي هو توريزم. دونك لو سيكتور ديال لو توريزم، لا ريجيون ديال لا بروفانس ان فيت ديال الجديده عندها واحد البوتونسيال انورم بالنسبه لو توريزم، كسا سوا اون ليان مع لا كوت اللي كاينه كامله بالنسبه للجديده، الناس ديال الجديده ولا الناس ديال المغرب كاملين كيعرفوا البحر اللي كاين في الجديده واللي هذا. وبالنسبه حتى دوطرو سيت اللي المغاربه ما كيعرفوهمش بزاف، واللي يقدروا يكونوا فيهم مشاريع مزيانه اللي كتستقطب واحد السياح، سواء بالنسبه للسياحه الداخليه ولا السياحه الخارجيه، اللي تقدر تستقطب مجموعه ديال السياح، ويكون مشاريع مدره للربح. دونك كيف ما قلنا، يقدر يكونوا دي ستاسيون بالنيير، يقدر يكون ليكو توريزم، يقدر يكون دو توريزم كولتوريل، بحكم ان كاين مدن عتيقه وكاين اماكن عتيقه في لا بروفانس ديال الجديده. وفي نفس الوقت كاين لي توريزم دافير، حيت كاينين الناس، كاين حامل المشاريع اللي كيجيو، كاين دي زون اندستريال اللي كيتانستالاو، دونك كيجيو الناس باش المستثمرين من الاجانب اللي كيجيو لهذه المنطقه هذه، ويقدر يكون مشاريع ديال لو توريزم دافير. وكيف ما قلنا في الاول ان لا بروفانس سي لو بول اندستريال دو لاندستري لورد ديال توت لا ريجيون دو كازابلانكا ستات. بالنسبه لو بول كنشوفوا مثلا في الجرف الصفار كاينه اون زون اندستريال، كاين المشروع ديال التوسعه ديال لو بور، كاين الديفلوبمون ديال لو سي بي، كاين ديفلوبمون ديال بليزيور اونيتي اندستريال اللي كتحتاج بزاف ديال الخدمات اللي عندها علاقه مع الاندستري. كندير مثلا الامثله ديال الفاسيليتي مانجمنت. دونك كاينين دي زاندستري اللي كيداروا، كاين دي زونيتي اندستريال كيحتاجوا دو نيتواياج اندستريال، كيحتاجوا دو غارديناج، كيحتاجوا
de la restauration collective كيحتاجوا بزاف ديال الحويجات اللي كندخلوهم في الاطار ديال الفاسيليتي مانجمنت. اذا هاد الشركات هادو الى لقاو واحد المستثمرين ولا واحد الشباب اللي من لا ريجيون اللي يقدر يدير واحد الخدمه اللي تلبي الطلب ديالهم واللي فاساتيسفير اون فيت لي بوزوان ديالهم في هذا الاطار هذا، غادي يكونوا زعما محتاجين انهم يخدموا معهم. ساشون كو كنهضروا على دي غروند اندستري اللي عندهم مثلا اون فيزيون ار اس او ريسبونسابيلتي سوسيتال دو لونتربريز اي دونك il privilégie justement le travail avec l'écosystème et les riverains ديالهم et les structures qui sont en fait au niveau ديال le territoire ديالهم. داكشي علاش كاين هاد المسائل بالنسبه للاندستري. هاد les industriels aussi comme vous le savez en fait ou là vous le savez pas, je vais vous le dire, au niveau mondial et au niveau international, toutes les structures, toutes les industries, ils essayent de se focaliser sur la production ديالهم et le produit ديالهم. Et tous les autres éléments qui sont externalisés, ils sont tous externalisés. وكيبقى عندهم داك لو سافوار فير ديال لا كونسيبسيون دو برودوي ديالهم وديال لا رياليزاسيون ديال لو برودوي ديالهم. Et tout ce qui est maintenance qui est externalisé, tout ce qui est facility management est externalisé, tout ce qui est transport est externalisé, tout ce qui est stockage et livraison il est aussi externalisé. Et donc les sociétés كاملين كيقلبوا فين externaliser justement هاد les éléments هادو كاملين. اذا الشباب والشابات الى عندهم واحد الدرايه بهاد الميادين ولا الى بغاو يكون عندهم واحد المشروع ناجح، هما يكونوا كيفكروا على اساس عندنا واحد الشركات اللي يقدروا يكونوا دي كليون بوتونسيال. وكاين بزاف ديال ملي درنا الدراسه ديالنا كاين بزاف ديال المشاريع اللي نجحات كسوا او نيفو ديال لي تي بي او ولا دي كوبيراتيف اللي خدموا مع لي غروند ستركتور واللي بداو بوند كوموند الاول بوند كوموند الثاني وبداو غاديين بشويه ولاو كياخذوا دي مارشي وكيخدموا مع هاد لي سوسيتي هادو ومشاو الحمد لله مزيان في بزاف الحويجات هادو. وكاين هاد القضيه ديال لينوفاسيون اوسي سي دي شوز اون فيت كو نوز افون فيكو في هاد لي بروجي هادو مع هاد الجائحه ديال كورونا فيروس واللي كنتمنى من الله تعالى انه يرفع علينا. كانوا شي مشاريع اللي تخد فيهم واحد لينيسياتيف بالنسبه لدي كوبيراتيف مثلا اللي خدموا على دوك لي ماسك كي اون سيرتيفيي لور برودوي اي كي اون فوندو et les ventes dialhom ça chiffre à 6 chiffres comme on dit à des millions de dirhams, 1 million voire 2 millions de dirhams de ventes dial hadok les masques. Et qu'il y a aussi les initiatives de l'entrepreneuriat de manière générale. Donc, c'est l'innovation de l'entrepreneuriat et de l'employabilité. Pareil, au niveau de l'employabilité, il y a بزاف ديال les opportunités اللي يقدروا يكونوا ملي كيجيو les investisseurs et ils investissent في الشركات au niveau ديال les zones industrielles, que ce soit au niveau de la ville de Jadida ou là au niveau de toute la province les autres pôles. Et de manière où tout ça entre de manière générale dans des initiatives nationales, notamment l'agriculture, le plan Maroc vers l'Issala, la génération Green 2030, aussi le plan d'accélération industrielle. Donc, les zones industrielles, dans le cadre du plan d'accélération industrielle, et aujourd'hui, les industriels, ils ont en fait des modes de financement qui peuvent يمشيو بهم في هذا le sens هذا. Aussi, les entreprises qui ont les sites de production ديالهم, donc qui يحتاجوا tout ce qui est construction, tout ce qui est travaux, tout ce qui est charpente métallique, le BTP, que ce soit au niveau de la construction ou de la maintenance dialog. Donc une usine Litzbrat, surtout dans le milieu salin et le milieu en fait de côte, dans 2 ans, maximum 3 ans. Et donc si je suis un professionnel de la peinture et je me spécialise dans la peinture industrielle par exemple, donc je peux avoir
du potentiel au niveau du marché. Bah, pareil au niveau du tourisme, donc il y a le plan Azur, il y a le plan Biladi. Il y a aussi en fait tout ce qui est efficacité énergétique. Ça c'est un point très important aussi. Si on arrive à développer des compétences par rapport à l'efficacité énergétique, toutes les unités industrielles sont preneuses. Parce qu'aujourd'hui, la facture énergétique elle est colossale d'abord nationale et aussi pour chaque entreprise. Donc tous ceux qui peuvent avoir des idées, des projets par rapport à l'efficacité énergétique, eh ben, ils vont trouver sûrement des clients dans ce sens parce que le besoin est là. Il y a aussi au niveau en fait كنتكلم مع الشباب والشابات والشبان الناس خصهم يكونوا كيفكروا في حويجات اللي كينفعوا المستقبل. Aujourd'hui, tout le monde parle de la digitalisation. Mais qui dit digitalisation dit des ressources humaines qui peuvent amener une valeur ajoutée au niveau de la digitalisation. La digitalisation, on a fait plusieurs sujets, fait à la partie développement, il y a les applications, fait à la partie intégration, fait à la partie hard, donc tout ce qui est installation, que ce soit les ordinateurs ou les réseaux, ou fait un grand volet, il fait un manque à l'échelle internationale, le volet sécurité. Donc la sécurité des systèmes d'information, il fait à plusieurs volets. Il y a un besoin énorme en termes d'employabilité et même en termes d'entrepreneuriat. Donc, هذه واحد النصيحة للتوجيه ديال الشباب اللي كيفكر شنو فيليير يدير فين نقدر نمشي فين هذا لا فيليير ديال الديجيتاليزاسيون ولا لو سيستيم دانفورماسيون راه كاين ان مانك aujourd'hui qui est grand et qui est mondial. Donc ce sont des métiers en fait du monde. Et je reviens rapidement à certains projets en fait les Kenyans au niveau de la presse. Si vous faites juste une revue de presse rapide, vous allez trouver qu'il y a plusieurs projets de développement au niveau de la province, que ce soit en fait au niveau industriel, avec le pôle, enfin au niveau touristique, avec le pôle Mazagan, avec Sidi Moussa, l'annonce de Sidi Moussa, au niveau des Oulad Ghanem, et j'en passe, au niveau de l'industriel. Donc il y a des industriels qui commencent à s'installer, il y a une cimenterie qui va se faire au niveau de Oulad Ghanem, il y a en fait l'ensemble des pétroliers qui font en fait leur dépôt de stockage au niveau de l'Jarf à côté du port. Donc tout ça en fait ça nécessite justement de la main d'œuvre, ça crée des opportunités comme j'ai dit tout à l'heure au niveau de l'employabilité et de l'entrepreneuriat. Il y a aussi une marque nationale sans citer le nom qui va faire une plateforme de dessert des huiles de base au niveau en fait des huiles industrielles et qui va faire une plateforme qui va distribuer pour toute l'Afrique ici au niveau d'Al Jorf. Iden Shabab, la balle est chez vous, donc à vous de jouer. La vidéo, c'est une vidéo en fait تحسيسية, d'accord, et c'est une vidéo اللي غتخليكم إن شاء الله تقلبوا على l'information davantage. Donc l'information راه غادا تكون الديتاي ديالها غتكون في لو سيت ويب اللي غادي تلقاوه مكتوب تحت هاد لا فيديو هادي. اي عندكم اي سؤال، عندكم اي استفسار، عندكم مشروع بغيتو تهضروا فيه، دونك غتلقاو الناس اللي غيستقبلوكم دو مانيير فيرتويل سور لو سيت ويب او دو مانيير فيزيك او نيفو ديال لا بلاتفورم ان شاء الله. وكنقول لكم بالتوفيق ان شاء الله. اللي بغى يدير شي مشروع الله ييسر ليه الامور، واللي بغى يمشي بحث عن فرص شغل بالنسبه للومبلوا، تروفي ان امبلوا الله ييسر ليه اوسي. اي ميعادنا ان شاء الله dans des prochaines vidéos. Merci beaucoup.